السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا، تحياتي للمتتبعين ديالي العزاز الغاليين، إن شاء الله تكونوا على خير وبخير. يلاه يا اختي دخلت من الزنقة، والله العظيم شوفوا شحال هادي 3:15 ما ساليتش من فوقاش، راه قلتها لكم البارح عندي بزاف ما نقضي. المهم كنت مشيت كنصاوب هادشي ديال ال permis، مشيت نعاود الرخصة حيت سبحان الله كتسالى ليا نهار عيد الميلاد ديالي في le 3 غتسالى، واليوم الاثنين راكم عارفين الدنيا عامرة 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 عامره. تصورت هادي اختي، شوفي هاد التصويره تصورتها باش نخليها اختي، شوفي كي جات، شوفي جات فنه باش نخليها اختي ذكرى ديال 50 سنه. قلت لزينب غير غادي تكبريها، هذه الذكرى ديال نص قرن. قلت لها ويلي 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 على المعلقة طاحت، راه طاحت ليا بعدا وحده، عيني راه طاحت ليا بعدا وحده في الزنقه، ما عرفت دابا يلقى شي مرضي الوالدين. وهذه عاوتاني الثانيه، عرفتي والله حتى بدات كتعمر لي ال dossier وتلقى التصاور ناقصين، قلت لها باقي لا طيحتها اختي. المهم على اي سبحان الله العظيم ولات حتى حاجة ما سهله، كلشي ولا لا اله الا الله، قد ما تطورات الامور قد ما ولات كتقصح. المهم بديت لكم بهاد القضية ديال ال permis. المهم الحمد لله قضيت الامور. كنعتذر من الاخوة اللي ما صونيتش، تليفوني من قبيلة هو زن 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 طق زن طق زن طق، كنعتذر. شوفوا راه من مور هادشي عاد غنجاوبكم الاخوان، صافي من مور هادشي ان شاء الله غادي نجاوبكم. ربي يحفظكم ليا وربي يخليكم ليا والهلا يخطيكم. هادي راه 3:20. المهم غنصاوب الفيديو غنلوحو. الصباح راكم عارفين، يلاه عندنا يلاه هادي مورا هادي مورا هادي مورا هادي ما ساليتش. Alors هاد الفيديو هادي المهم نتمنى تشجيعاتكم ونتمناو les commentaires ديالكم، اللي ما abonné ش يت abonna، وتعاليقكم وال partage والدعم ديالكم، اكيد راكم عارفين. المهم غادي هذا الفيديو درتو غناخذ من واحد شوية الوقت، ولو ان وقتي انا ما ساليتش، ولكن كما وعدت هذاك السيد غنجاوبو بكل احترام وبكل ادب. و vraiment والله البارح بزاف تواصلوا معايا الناس، وهذا الصباح قالوا اسماء اختي راه سمعناك البارح غتجاوبي واحد السيد ما سيد، c'est pas la peine تجاوبي، خلي بنادم منه الله، راه كتزيد راه بنادم راه كتعطيه واحد القيمة وكيسحب له راسو راه مهم فاش كتجاوبي معاه. المهم قد هكا اختي ما عجب، شوف عينو عينو. المهم شوف راه كنت دايرة واحد العكيكر وكليتو، ولكن المهم شوف ملحة والسر عليه هكا خلاهم ماليه ملحة والسر عليه بالعكر ولا بالعكر ماشي مشكل. المهم يا اختي كنا جالسين الاخوان كما كتعرفوا، بعدا كنشكركم الناس اللي سولات عليا والناس اللي هذا الله يعطيكم الخير. بالنسبة للناس اللي سولوني على الودينه ديالي راها مازال ان شاء الله، يلاه دابا ندخل مع راكم عارفين الطريق والعرق وهذا، ان شاء الله غادي تحيدها ليا النوبة قبل ما تمشي للخدمة، مسكينه راه كتستعد، غادي نعاود لها ال pansement ان شاء الله صافي. واليوم الاخر غدا ان شاء الله صافي نبقى نعريها باش تنشف ما تهداش. المهم كما كتعرفوا كنت دوزت واحد الوعكه صحية، الحمد لله والشكر لله، ربي اللي كيعطينا وربي اللي كيحيدنا، والمرض الناس ما كتشفاش فيه. مازال ان شاء الله في ال live ديالي غنجاوب واحد الاخت اللي كتبت لي قالت لي راه ذنوب فلانه خرجوا فيك. فاذا كان انا ذنوب فلانه خرجوا فيا مثلا بفقر الدم مثلا اللي هو مرض العصر ولا عادي بحالو بحال ال diabète بحال الكلاوي بحال اي حاجة، ما كاينش شي واحد اللي ما كتلقاش عنده l'anémie، راه كيخلق عاد ولد يلاه مسكين باقي غير رضيع un nourrisson راه كتلقيه عنده مسكين عنده فقر الدم، ولا كبير ولا صغير ولا المهم ولا كما كان فقر الدم ولا عادي عادي normal، ما عندوش هذا. كنظن المرض ماشي معيوره وماشي شفايه. فان شاء الله غنجاوبك في ال live مباشرة spontané هكذاك تلقائيا صافي. خليك حتى العشية ان شاء الله ونجاوبك الا كشاف ولا طلعت لي الترنون راسي ولا. المهم جيت نجاوب هذا الانسان هذا على واحد الكلام قالوا، كان قال لك انه دعا معايا. المهم باش تعرف راسك بعدا غنفتتح بك الشهر، وباين هذا الشهر يكون مسقد غيكون غزال حيت جاي مع الخريف صباح الضباب والعجاجه بحالها بحال وجهك. المهم بعدا راكم عارفين هذه اجابه في اول من المهم دابا حنا على ابواب فصل الخريف، بحال الفيديو ديالك اليوم بحال وجهك تبارك الله هكا هكا خريفي خريفي هكا كيدير منور. اش غنقول لك، سبحان الله سبحان الله. قالوا لي بانه انا ونقولها لك والله ما تفرجت فيك، وقلت لهم ما كنحملش نتفرج لا عندك لا فيك ولا في برقوقه ومرتو وزيد وزيد وزيد، حيت سبحان الله العظيم بقيت كنشوف راسي كنقول انايا حاشا واش يكون هادو الرجال اللي كيتعاطاو مع العيالات واللي كيهضروا في العيالات وكينمموا في العيالات وكي كيقذفوا في العيالات. فقلت لهم هذاك المقطع صيفطوه ليا audio نسمعوا audio، mais باش نتفرج في بنادم هكا non. في le moment اللي الحمد لله كتفرجوا فيا وكتسقيو عويناتكم والخبر في راسك، زميميره جات، زميميره جات ولا زميميره غيبات. المهم دعيتي معايا، شكرا لك، العقبة لك ان شاء الله حتى انت تكون مريض، وان شاء الله يا ربي لك كتب عليك الله شي مرضى ولا شي حاجة وندعيو معاك ونقول لك رغم الاختلاف دعواتنا معاك ان شاء الله بالشفاء العاجل والله يردك على خير. Bref، حد هنا بركه. اما عاد نتمنى دير ولا دير، هذاك كيبقى سوقي وكيبقى شغلي. نبدل المحتوى اولا لانني نرجع بشي محتوى اللي هو بعيد على المعاطي. انا اولا ما كنتعاطاش، انا ما كنقزش على الناس. اللي نقز عليا وجبدني كنجاوبو. المعاطيه، فالا الا كتنتقد وكتقول انا كندير في المعاطيه، فما بالك هذوك الناس اللي كتدخل عندهم واللي كتشجعهم وكتقول كل التضامن مع برقوق ومدامته، كل التضامن مع فلان وفلان، فهذوك اش كيديروا؟ الا كنت انايا مثلا انت ما كتشجعنيش انني نرجع بالمحتوى ديال المعاطيه، فما هو موقفك من تشجيعك لبرقوقي وحراموه؟ ما موقفك من ذلك؟ نتمنى تجاوبني بهذا الجواب، وانا كنقول لك كنجاوبك بكل احترام. فكنظن بان برقوق هو والزوجة ديالو ماشي كيديروا غير الضرب في الاعراض ولا غير السب والقذف والشتم والتهديد وسير وسير وسير. كاينه ولا ما كايناش؟ هذه نقطه. واخا، وبغيت غير حبذا لو انك انت كنتي دير شي محتوى اللي مثلا كنستافدوا منه، اللي كنتفرجوا فيه، بعيدا على هاد الحوايج وبعيدا على النميمة وبعيدا على التملق على الناس وبعيدا على بزاف الحوايج. فكنظن انا ما كنديرش حتى 0.05% من هادشي اللي كدير انت. كاينه ولا ما كايناش؟ كاينه ولا؟ على الاقل انا ما عمر مشيت كنعاير شي مراة كنقول لها راكي درتي، راكي فعلتي، راكي تركتي، راكي هذا، راكي راه. المهم انت راك عارف بلا ما نعاود هذا. او طلعت شي حد في مداخله، الخبر في راسك، كيعاير واحد المراة اللي انايا ما جبدتني، واللي واحد المراة راها كتصنت على حريقة وكدير le traitement ديالها وبخير وما مسوقاش donc تسوق. واقسم بالله العظيم ما كنتش كندخل حتى اليوتيوب، اليوتيوب ما كنتش كندخل له، صافي بعت. والناس اللي كتعرفني وقريبه ليا حتى كانوا كيقولوا لي واش شفتي الفيديو ديال فلان، شفتي الفيديو ديال فلان، شفتي؟ كنقول لهم راه اليوتيوب مادامني انايا بعيدة عليه راني ما كندخلش كاع نتفرج فيه، باش انني نستافد من الراحة اللي انا واخداها ونستافد من الدواء ديالي ونبعد على stress ونبعد على اي حاجة اللي غتقلقني وغتمعكني وربما غتخليني انه نخرج نجاوب مثلا شي حد ولا نخرج على نهضر على شي حد. Donc هذا جوابي عليك على المحتوى. فكنظن اليوتيوب راه امريكا اللي كتخلص، ما سوق حتى شي واحد. محتوايا وانا حره فيه مادامني ما كان ادي حتى شي واحد، ولكن ça n'empêche pas انني نجاوب على راسي. الا قلب عليا شي واحد يلقاني. وكنظن كلمة متملق الله اعلم، الله اعلم الى تليق بك، لان انا dernièrement على ما شفت في ان المتملق هو اللي كينقز على اي موجه، على اي موجه. وراه قلتها لك باح في ال live، فهمتي؟ انا الا كنتي كتلاحظ باننا وليت كنحل اللايفات ديالي كنهضر مع المتتبعين ديالي، اللهم نقرا les commentaires ديال المتتبعين ونضحكوا على شي حاجة ونناقشوا شي حاجة ونضحكوا من والو، الحمد لله. اللهم نضحكوا ولا نضربوا في اعراض الناس ولا نمموا في الناس. هادو هما الحوايج اللي ربما ضروك واللي يمكن ما تقدرش ديرهم، ما تقدرش تفاعل ولا نسيت 11 الناس. راه ساهله انك تقرا les commentaires كاملين، فما بالك يكون معاك 300 الناس ولا 200 ولا 160 ولا 140 ولا 500 ولا 400، وكتقرا التعليق ديال كل واحد وكتفاعل معاه وكتجاوبو، واللي سبو عاير الحمد لله راني كنجاوب بواحد الطريقه. المهم انا ما كنخطيش في الوالدين، ما كنشتفش. اظن انني عكس ذلك. انت راه والديا شتفتي عليهم، الله يرحمهم ويوليهم برحمة الله، وان شاء الله تهز من حسناتك وتحط في حسناتهم. والديا شتفتي عليهم وعايرتيهم وسبيتيهم وشنشفتي بهم الارض، والهريبات كيشجعوك، والهريبات كيشجعوك. يوم القيامة ملي تهزوا لك حسناتك جيت تسلفهم لك شي هريبه من الهريبات. احتراماتي، ما كنقصدش الهريبات كاملين، راهم عارفين راسهم اللي مازال كيكتبوني في التعاليق وانا غايبة ومازال كيذكروني وانا غايبة ومازالين كيجبدوني وانا غايبه. Ce qui fait كنعرف بانني انا راني ساكنة لكم في الخيال ديالكم، الخيال ديالكم الله يستر سكنتكم مع دابا العواشر هذه والميلود، راه راكم عارفين راه مالكم سكنكم في عظامكم. وهذا شرف ليا بان شوف الى غاب قال لك واخا يغيبوا السبوعه راه المهم شوف راه ال lancement كاينه حاكمه لازور خلاها. المهم راه انني معكاكم وفقصاكم ومخطاكم في حياتكم، وحاضره وحاضره حاضره حاضره، كاينه لكم في المخيله ديالكم. الله يستر، زميميره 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 زميميره. وان شاء الله نحطو قديم، انا نحطو قديم، واي واحد تشفى في المرض او اي واحد عاير في المرض، ان شاء الله تهزو جديد، تهزوه جديد ان شاء الله باذن الله، وما تلقاوليش الدواء، الدواء ما تلقاوليش. اما انا الحمد لله، اللهم لك الحمد والشكر، اللهم لك الحمد والشكر، الحمد لله مشيت بخير، وخير دليل على ذلك شوف تبارك الله، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الفلق. المهم هذا جوابي لك، ما عرفتش. المهم باش غنقول لك، ابو زمراء، ابو جهل، ابو ما عرفت شي حاجة بحال هكا. المهم اختار انت اللقب اللي بغا لك. ونزيدك حاجة اخرى، غيكون اخر جواب عليك، حيت انا بالنسبة ليا على ما استنتجت انك عييتي في موضوع الزروالي، عييتي في موضوع ميطو، عييتي في موضوع جمال اللي كتقول انكم ديروا المحتوى بعدو المعاطيه. فشنو كتقول؟ ياك محبوبه بعادين على المعاطيه وبعادين، ما كيسبوا حد، ما كيجاوبوا حتى شي واحد، ما كيعايروا حتى شي واحد، وانت كتنقز عليهم، كتقول لنا تريد ان تحارب الفساد، وانت كتشوف الفساد وكتشجع المفسدين، وانت كتشجع المفسدين. فكنتمنى شوف تقبل الانتقاد ديالي. كتقولوا بغيت واحد الانتقاد بناء، احنا غنعطيك انتقاد بناء. انا كنجاوبك على اسئلتك. محبوبه دايرين محتواهم وخدامين على راسهم، و don't تسوق لا خيمتي كاع، don't تسوق، ما كيسوقوا حتى شي واحد، ومع ذلك كيلقاو الهجوم ديالكم والمعايره، كتكذبوا، كديروا، وديروا نتوما محتوى، ديروا محتوى حتى نتوما، خذوا النخبة ديالكم وخذوا ناسكم اللي تحبكم كما كنتو، يا كذابين يا ما كذابينش، كتقولوا الصراحه، يا كديروا السيناريوهات يا كديروا. هذا الفرق بينكم وبين محبوبه، لانها vraiment عندها le poids ديالها في اليوتيوب، ولا عزاء للحاقدين، بغيتو ولا كرهتو. كذلك جمال نقزتي عليه، قلوش قاتل مرتو، كنتي معاهم، عاشت مغبونه وماتت ما هذا، كنتي معاهم، وانت براسك راه دابا غاب الناس اللي معاك. راه le fait باش انت تكون في هاد l'âge هذا وعندك بنيته مولات 10 سنين، une fille de 10 ans elle a besoin de son papa في هاد الوقت هذا. يلا orienter الرعية ديالك، واش غتبقى مقابل مرا ولا حاضي ملاهيط ولا حاضي قيلوش ولا حاضي الزروالي ولا حاضي ميطو؟ تحياتي ليها، الله يفرج عليها ويفرج على كل واحد، كل واحد، ما نبغي حتى لشي واحد شي حاجة د المضرة ولا فلان ولا فلان. ميطو شحال عطيتيها وصلختيها مسكينه وما خليتيش ليها. يلا دابا ولات كل التضامن مع العرفاويه اللي وقفاتك عند حدك وعطاتك، ما زادتكش. تحية للعرفاويه، الله يدير ليها حتى هي تاويل الخير، الله يدير تاويل كل خير. هادو ضحايا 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 الكسول، حسبنا الله ونعم الوكيل. عيقوا فيق، عيقوا فيق. الا كتقول هادوك الناس مفسدين ولا جمال قتل مرته ولا هذا، انت راه قاتلهم وهما حيين، راه قاتلهم وهو حيين. راه le fait فاش تدخل تحت درجه وتبقى هاك باك امك، هاك باك امك، هاك باك امك، ولادك هذا، عطي وقتك لولادك، عيش حياتك مول الدار ومول التقاعد. والله العظيم نصيحة مني ليك، عيش حياتك. انا تكون عندي ال mandat ديالي ويكون عندي دار، اقسم بالله ورب الكعبة ورب الكعبة وراس ولادي العزاز عليا، يا ما ندور في هذا اليوتيوب ولا هذا ولا نشوف فيه ولا نعرفو، désinstaller تصلتو من تليفوني ولا من التلفازه ولا من، ما ندورش به. انسان راه ما غيعيش قد العاش. وحق الله نصيحة لك، شوف بكل احترام، بكل احترام كنجاوبك على الله يعطيك الرضا، راجع اوراقك شوية ودخل سوق راسك. انا بعطيتك الثقة وبعيد عليك كل البعد. طلعتي وحده مسكينه ما عرفت شنو عندها في الخيال د راسها، الخيال د مخها كنخيل لها فيه، الخيال د مخها كنخيل لها فيه، وعايرات وسبات وما خلات ما قالت. في le moment انت اللي ما عارف حتى شي حاجه، ما كاين حتى شي حاجه. Les commentaires انا اللي كنعرف واحد السيد صافي، واحد السيدة صافي حطات وسط البلاصة قرقيب، راه قلتها لك ديك النهار، قلت لك ديك النهار، درت لك ها صافي، والله يعاون الله يسلم، صافي وقتك ساله، ساعتك دازت، جبدتيني جاوبتك، وعندي ما يثبت فوقاش بديتي جبدتيني وفوقاش جاوبتك، ما يثبت. واتحداك تقول انا اللي نقصت عليك. انا صديقه الملاهط او كنهضر على الملاهط او كندافع على الملاهط او كندافع على القلاليش، شغلي هذا للحريه، مادام انني ما اديتكش وما قصتكش. كما انت شغلك هذا كنتي كتدافع على البرقوقي، على برقوقه ومرته وحرموه، وكتدافع على مول العسل وحرموه، وكتدافع على هذا لعل وعسى يبقى لها، هذاك سوقك. ما عمرني خرج قلت لك حتى النهار اللي خرجتي لا وحقه راه ابرقوق انت قابل الملاهط. قابل انت الملاهيط وانا غنقابل زميميره ونقابل العور. تحية لخويا بوجمعه العائله، تحياتي لك ولك مني كل الاحترام والتقدير. بوجمعه ما مسوقلكش كاع، باقي انا راه عطيتك القيمة شويه، بغيت نهز لك ال grade شويه، نحسسك غير شي شوية فهمتي. اما بوجمعه ما سوقلكش وما حاشاها لكش وما كيردش عليك وما كيعترفش بك وما كيعرفكش حتى واش كاين. وكما قال لي واحد النهار، قال لي: اختي اسمر، اقسم بالله وتسعفيني ما تجاوبيه، خلي القافلة تسير والخبر في راسكم. هاو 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 هاو. فكنتمنى le message ديالي يوصلك. انا عطيتك التقار، بعدت عليك، ما كنهضرش عليك انا، باش تعرف المستوى وتعرف القيمة وتعرف الكلمة ديالي. واحد النهار واحد من الاخوان الاصدقاء والعزاز اللي عندي، عزاز على قلبي، وكتب commentaire عليك في الخاص، صيفط له، قلت له: الله يعطيك رضا، ما تعاودش، الله يخليك ما تعاودش تكتب ليا على هذاك السيد. صافي، دخل سوق راسو، دخلت سوق راسي. ولكن باش تجبني لواه دعواتكم معها، رغم الاختلاف دعواتنا معاه بالشفاء. شكرا لك والله يشافيك حتى انت، والله يشافيك من داكشي اللي راك فيه. شكرا لك بزاف، مردودة لك في الخير ان شاء الله. نهار اللي نسمع عليك انا ندير عليك post كاع، ندير عليك post ونقول له بالشفاء العاجل، وانت حر في محتواك وانت حر في مداخلتك وفي شغلك، هذا لا يهمني. فاش كيجيك ال AdSense ما كتقسموش معايا، وفاش كيجيني ال AdSense ما كنقسموش معاك، وفاش تجيني مخالفة للقناة ما غاديش تهزها انت، ولا جاتك انت ما غاديش، ولا جاتني شكاية انا ما غاديش تكلف لي بها، ولا جاتك انت ما غاديش تكلف لك بها. غير باش تعرفوا، نتمنى هذا الشيء اللي بغيت نوصلو لك، زعما نوصلو لك بكل احترام. والله العظيم الا بزاف الاخوان والاخوات قالوا لي ما تجاوبيش، خلي، يكفي راه بركة كيطلعوا معاه تبارك الله 2000 و 3000، بركة عليه، بركة يطلعوا معاه 3000 تبارك الله ديال les spectateurs، وكيطلعوا معاه 2000، بركة عليه. فكنتمنى ال message ديالي، وانا كنقولها لك ماشي خوفا ولا هذا، ولكن حيت انا بقيت كنحشم بلاصتكم نتوما مالين. والله الا بقيت كنحشم، وعندي وجه وليداتي، وجه الناس اللي كيحبوني والناس اللي كيتفرجوا فيا وعائلتي، وبزاف د العوامل كاينه à part عائلتي. عندنا ناس، عندي نسابي، عندي بين قوسين، دي هذه معاك عاوتاني. فحشومه الا ما كنتيش كتراعي انت لهذيك البنيته اللي مولات 10 سنين كتدخلي بقى قول لها شوفي باك اش كيقول ولا شوفي ما عرفتش كيجيك اش كيقول. فحشومه وعيب وعار. انا نحشم نطلع لشي واحد في صحاب ولادي ولا هذه مكا سعد ولا مكا زنوبه، شوفي ولا. فحشومه وعيب وعار. هذا message لك، انا قلتها لك. محتوايا وانا حره فيه، وانا راه باقا كنكررها لك، انا ما كنتعاطاش. الا كنت انا كنتعاطى، اش كيدير برقوق مول الكبده؟ اش كيدير؟ واش كان كيدير هذاك اللي ضرب في اختو وباع اختو للناس وعطاكم كلكم باش تخدموا؟ الا كان هذاك ماشي ضرب في الاعراض. الا كنت انا فاش كنخرج نجاوب على راسي كاع، الا خسرت الهضرة كنقول طيط طيط اللي تعلمتيها وليتي كتجاوب بها الناس، فما بالك الناس اللي ما خلاتش الكلمات الساقطه من حروف القاف والى الى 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 الى. محتوايا وانا حره به، وانت ماشي وصي عليا ولا عندك عليا باش تقول لي نتمنى تبدل المحتوى ديال المعاطي. انا ما كنتعاطاش وما كنعايرش، اللي جبدني كنجاوبو، سدات مدام. انا ما كنمشيش نقلب، ما كنقلبش انايا في هذا، في الو فلان، زمامي راه نهار كانت كتكون معاكم ابدا. ونتحدى شي واحد شي نهار، شي قناة ولا شي متتبع، عيط له نقول له الله يعطيك السر كتعرف على. صافي، voilà، هذا هو ال message ديالي. كنحبكم، كنحماق عليكم. نلتقي ان شاء الله يا ربي حتى العشية ان شاء الله، عاود شي live الى كتاب. الله يعطينا صحيحه ويعطيكم صحيحه. كنحماق عليكم، كنموت عليكم. شكرا للناس اللي كتنصحني في الخاص والناس اللي كتبغي لي الخير وكتقول لي: اسماء اختي، خليك خليك خليك، باش تعرفي راسك بانك كاينه وراكي حاضره ولو انك كنتي غايبه. الله يسترك، ساكنة ليهم عظامهم. هذا هو اللي كاين. بالنسبة للناس اللي كتشفى في المرض، ان شاء الله غادي نجاوبكم في مباشر باذن الله. احبكم في الله، كنحماق عليكم. وانت ما تقول لعايرتك انا سبيتك، انا جاوبتك باحترام باحترام، وديها شويه. والله العظيم 10 سنين راه محتاجك، راه اصعب période هي هذه، راه سن المراهقة راه بدات، راه مع 10 سنين الفوق. attention، الخبر في راسك بنت اخت. عاوتاني نصدقوا عاوتاني ويك ويك الدقيقيه العقاوي والخنوشي وولادي. المهم والله بقيت كنحشم كاع نقول، كنحشم نقول. او لا عجبكم ال buzz وعجبكم هذا وكل لا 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 الكيران. لا لا لا، مع السلامة في فيديو قادم ان شاء الله. احبكم في الله، مع السلامه. كنحمق عليكم. ما تنساوش خليو ليا في التعاليق واش هاد الهضرة اللي قلت كاينه ولا ما كايناش. الله يجازيكم بخير و voilà، ولكم مني كل الاحترام والتقدير. هذا ما كان، يلا احبكم في الله، مع السلامه.